السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته اخوان الاكارم. مرحبا بكم في لا فورماسيون كانيكو بي تي. دائما في ليكزامبل ديال لا بروميير افير اللي بدينا كنديرو فيها لو سيزي ديالنا. دونك غادي نكملوا مجموعه الدروس ديالنا ان شاء الله تعالى مع لو طابلو رقم 3، يعني لارموار لو طابلو اوندولي رقم 3. دونك لو طابلو اللي درنا فيه لا كونسوماسيون ديال 60 امبير 60 كافيا. دونك نمشيو نديرو الريغلاج ديال لو بروتيكسيون اون افال. دونك الاخوان هنايا غادي ندير يعني لا بروتيكسيون اللي غتكون في الطابلو اوندولي سي ان انتر. بيان سور غادي ندير ان انتر كالكولي. دونك عطاني ان انتر ديال 100 امبير. بالنسبه للازي بالنسبه للونديلور دونك عندي اون بروتيكسيون اوندولي، قلنا اون بروتيكسيون اون اليمونطاسيون اوندولي ديال 60 امبير. دونك انا عندك تخيل على حساب لي بويسونس نورماليزي. دونك انا عندي 60 امبير اللي عندي في الطابلو ديالي. دونك 60 امبير كدير هنايا دونك ديال لونديلور، يعني لا بويسونس ديال لونديلور اون كافيا. دونك هنا الا بغيتي دير روبير ديالك تسميه اونديلور 1 ولا تسمي داكشي اللي بغيتي. هنا لو نومبر يعني ديال لي زونديلور ماكسيموم اون باراليل، انا عندي غير ان اونديلور واحد. هنا الاخوان هذا مهم بزاف هذا لو طون اون كور سيركوي. اون فيت راه قبل ما تخدم انت بالونديلور ديالك، المهم غير هاد لو طون ديال لو طون تي سي سي ديال لو كور سيركوي راه مهم بزاف ملي كتبغي دير الكالكول ديالك. هاد لو طون ديال لو كورون دو كور سيركوي خاصو يكون دائما كبر من لو طون ديال لو طون دو كور سيركوي، يعني لو طون ديال المانيتيك ديال الجونكتور. باش تفهموا معايا مزيان كيفاش. الا رجعنا هنا الكاتالوج، هنا لا بارتي ديال لونديلور هي هذه. حتى هما داروا بحالنا كيف ما درنا روبير سماو اونديلور 1 هنايا. هنا لو طون اون كورون دو كور سيركوي. هنا on considère que l'Asie sont des générateurs de courant, d'accord. De ce fait, les ICC, يعني les courants de court circuit sont constants, quel que soit le niveau du point de SCC dans l'arborescence. On considère que l'Asie se connecte toujours en mode bypass, d'accord. Les temps de fonctionnement de protection du courant de court circuit en aval de l'Asie sont comparés au temps de maintien des SCC onduleurs. Si ce temps est supérieur au temps de fonctionnement de l'Asie, le message suivant. Ça veut dire عندك يعني شنو بغا يقول لك ملي كدير انت لونديلور ديالك باش نفهم باش حتى هادي خاصها تفهم شويه. ملي دابا انت كندير الطابلو ديالك لونديلور داكوغ، لتحت كيكونوا تحت هاد لونديلور، يعني في هاد الطابلو هذا، يعني هنا يعني هنايا في هاد الطابلو غيكون عندك دي جونتور اللي عندهم دي لا يبروتيجيو لك مثلا لي زيكيبمون اللي عندك. دائما خاص يكون عندك لو طون فين هي لو طون دو فونكسيونمون ديال لي بروتيكسيون اون افال. يعني عندك لو طون دو بروتيكسيون ديال البروتيكسيون ديال كونتر لي كور سيركويت، لو طون دو بروتيكسيون كونتر لو كور سيركويت ديال كاع لي ديسجونكتور اللي يكونوا عندك في لو طابلو اوندولي. خاص هاد لو طون ديالهم يكون صغر من لو طون دو كور سيركوي ديال لونديلور، صغر من هاد لو طون هذا، صغر من 20 ملي سكوند. سينو الكالكول ديالك غيكون غلط. سوي سير سيرتا. حنا غنديرو دابا واحد ليكزامبل باش نوقعوا في الغلط باش تفهموا معايا. على العموم انا غادي نجي لهنايا درنا بروتيكسيون ان انتريبتور، درنا لازي 60 نخلو هادي 20 واخا نديرو كالكولي اوكي. دونك نمشي للطابلو اوندولي ديالي. دونك لو طابلو اوندولي ديالي جو سيبوز بلي عندي انايا دي بريز اوندولي باغ اكزومبل. اجوتي واحد جو دو بار. دونك ندير جو دو بار. دونك انا عندي ان انتريبتور un inter, donc 3 phases neutres, protection 30 mA, عندي 40 ampères. اوكي كالكول. دونك انا غادي نزيد هنايا واحد بريز، ونبدا ناجوتي في لي بريز. دونك كيف ما شفنا في الفيديو الاول نحيد لا بروتيكسيون ديفيرونسيال نخليه كيف ما كان في الاول. دونك بي سي 1 بي سي 01. Donc la consommation de 120 watts عندي par exemple 3 ديال البريز. الله يهديك علينا، الله يهديك السيكانيكو. عندي 3 ديال البريز اوكي كالكولي. دونك لاحظوا معايا هنا شنو قال لي. درت انا كالكولي اوكي، دار لي سيركوي ايروني يعني غلط. علاش هاد السيركوي ايروني؟ دابا هذا المشكل طحنا فيه، غادي نحاول ما غاديش نوقف الفيديو، غنحاول نحلو انا وياكم حيت توقعوا في هاد المشاكل ديال كانيكو، سيرتو اللي خدامين الاخوان اللي خدامين ب 5.1
راه هاد لا فيرسيون راه ما فيها ما يتشاف صراحه، غير درنا فيها لا فورماسيون لا يسر الله وكانت لا بوسيبيليتي انني ندير لا فورماسيون ب 5.6 الى ستارت غادي نحاول ندير فيه واخا كيلكو فيديو ان شاء الله. على العموم هنايا علاش ما بغاش يكالكولي هاد السيركوي، قال لي هنايا اور كالكول كونديسيون دو بروتيكسيون دي بيرسون لو مانيتيك ترو او. ça veut dire quoi؟ ça veut dire سيدي لو مانيتيك ديالي هنايا لو اي مانيتيك اللي عندي هنايا كبيره بارابور او سيكسيون دي كا. هنا في هاد الحاله شنو كندير؟ كنمشي سوا كنشونجي لو كاتالوج، سوا كنشونجي لو ديسجونكتور اللي عندي باش تكون عندي واحد المانيتيك اللي صغيره. خاصني عندي الجونكتور اللي تكون المانيتيك ديالو صغير. غادي نبدل مثلا انا هذا، نبدل هذا، غادي نمشي ناخذ هذا الفوقاني كاع، ندير اوكي باغ اكزومبل، نشوف واش المانيتيك ديالو هذا. فوالا هذا باغ اكزومبل المانيتيك ديالو مزيانه، يسوفي باش نزيد اجوتي لونغور. اوكي دونك هذا تكالكل ليا مزيان، دونك كالكول مزيان. فوالا دونك الا كان عندي باغ اكزومبل انايا 4 ولا 5، دونك انا كندير فوالا كالكولي. فوالا لي بريز اوندولي ديالي تكالكيلاو مزيان، دونك مزيان. بويسكو انا في واحد لو طابلو اوندولي كيما كتعرفوا لو طابلو اوندولي كان اليمونطيو به كاع لي ريسيبتور اللي ما خاصش تقطع عليهم الضو، كاع لي ريسيبتور اللي الضو خاصو يبقى خدام فيهم، دونك ما خاصكش تقطع عليهم الضو، بحال لي بريز اوندولي، بحال لي بيد براساج باغ اكزومبل لي بانو انفورماتيك، بحال الا كنتي مثلا خدام في شي بنكه مثلا لو ريزو ديال لا بنك كامله ما خاصش تقطع فيه الضو، دوك لي كارت كيشي ما خاصهمش تقطع فيهم الضو، دوك ملي كتجبد الفلوس اي حاجه مهم، اي حاجه كتكون كريتيك ما خاصش تقطع فيها الضو، كتاليمونطي من لو طابلو اوندولي. بيان سور كدير اون بيلون دو بويسونس اوندولي، وعلى حساب هذيك لو بيلون دو بويسونس انت كديفيني لونديلور ديالك وكدير ديستريبيسيون. جو سيبوز باللي دابا غادي ناليمونطي باغ اكزومبل واحد لو طابلو ديال الكونترول داكسي، تندير ديفير حيت لي كونترول داكسي تما خاصهم يكونوا اوندولي، مثلا كيكونسومي ليا 6 كيلو وات. اوكي غادي ندير هنايا اوكي كالكولي. اوكي دونك عطاني لو ميم بروبليم. شنو قال لي هنا؟ لو مانيتيك ترو او، عندي لو مانيتيك طالع بزاف. كيفاش؟ لو اي مانيتيك يعني لا بروتيكسيون كونتر لي كور سيركوي هنا ما ماسورياش، يعني الا استعملت هذا لو ديسجونكتور هذا اللي تيب ديالو دي تي 40 ان ما غاديش يدير لي لا بروتيكسيون كونتر لي كور سيركوي. دونك شنو اللي خاصني ندير؟ خاصني نمشي نتخير واحد ديسجونكتور واحد اخر، يعني من الكاتالوج. هنا لاحظتوا معايا ميرلانجيران 2002 راه قديم هادشي من الكاتالوج، نبدل الكاتالوج ولا نتخير شي ديسجونكتور اخر دو تيل فاصون باش تكون عندي لو مانيتيك ديالو هابطه باش يقدر يدير ليا لا بروتيكسيون كونتر لي كور سيركوي. دونك في هذه الحاله شنو كندير؟ دونك الا انت كنتي خدام بيان سور في كانيكول الاخر راه عندك كاتالوج ديال 2016، دونك راه عندك بيان سور دي ديسجونكتور اللي ما طيحش في هذا المشكل، ولكن مادام حنا خدامين دابا في هذا المشكل نحاولوا نحلوه. كنكليكي هنا غادي نمشي اول حاجه نجرب نبدل ديسجونكتور، ما بغاش يتبدل لي الديسجونكتور. الا لاحظتوا معايا هنا الاخوان لو مانيتيك شحال عندي هنا حتى لو اي مانيتيك ما عطيهاش لك. حتى نورمالمون شنو كدير في هذه الحاله؟ كتكليكي هنا لو اي مانيتيك كيعطيك هنا اون فالور، ياك كيعطيك اون فالور. هذيك الفالور اللي كيعطيها لك هنا كتمشي تخير انت واحد لو ديسجونكتور مانيتيك باش لو ديسجونكتور المانيتيك ديالو تكون صغر من هاد لا فالور هذا. باغ اكزومبل هاد لو ديسجونكتور هذا لو مانيتيك ديالو شحال؟ لو اي مانيتيك ديالو هي 160. قال لك ودي دابا هاد 160 كبيره بزاف، خاصني انا واحد لو ديسجونكتور اللي يكون 16 امبير تري فازي 16 امبير، ولكن لو مانيتيك ديالو تكون صغر من 160 باش ياسيري ليا لا بروتيكسيون كونتر لي كور سيركوي. انا دابا الا ما عرفتوش، دابا انا في هاد لا باز دو دوني اللي كاين عندي باز دو دوني قديمه ياك 2002، دابا انا ما عنديش هاد الديسجونكتور في هاد لا باز دو دوني. شنو كندير؟ كنكليك على هادي كندير شوا اور كاتالوج، ونمشي عند عمي جوجل. غادي نطابي مثلا نشوف في جوجل، ندخل الكاتالوج ديال شنايدر 2017 باغ اكزومبل، ونشوف شنو هما لي ديسجونكتور اللي عندهم 16 امبير ولكن في المانيتيك ديالهم تكون صغر من 160 امبير. جو سيبوز انا هذا غادي ندير غير اختيار مثلا، الا تخير ديال 100 امبير في المانيتيك ندير 100. فوالا هذا لو نون ديال بروتيكسيون، ندير بروتيكسيون شوا اور كاتالوج، المهم ماشي دي تي 40 مثلا شوا اور كاتالوج. هاد نورمالمون راه هنا ملي كتمشي لجوجل كيعطيك السميه ديال لا بروتيكسيون، يعطيك الكاليبر ديالها ويعطيك المانيتيك ديالها، وكطابيهم هنا وكدير شوا اور كاتالوج. انا مثلا
هذا اوكي. غير باش نشرح لكم الفكره كيفاش ندير اوكي. دابا غادي ندير كالكولي، نشوف واش تكالكل لي ولا ما تكالكولاش. ندير اوكي هنايا. لاحظوا معايا ما بقاش عندي السيركوي احمر، السيركوي ديالي ما بقاش عندي باللون الاحمر. علاش؟ حيت هاد لو بروبليم ديال المانيتيك ما بقاش. دابا انا درت واحد لو شوا او كاتالوج، تخيرت واحد لو ديسجونكتور اللي عنده المانيتيك ديالو صغر من 160، يعني صغر من المانيتيك اللي كاينه في لي كابل، وبالتالي لا بروتيكسيون كونتر لي كونتاكت كونتر باغ اكزومبل لي كورون دو كور سيركوي ولات ماسيريه ليا بالمانيتيك. داكور، دونك لا بروتيكسيون كاينه. دابا علاش عطاني هاد المشكل هذا بالغوص ودار لي هنا لو سيركوي نون كونفورم؟ يعني هادشي اللي كدير راه غلط. علاش؟ نمشي نقرا شنو كتب لي هنا. كتب لي يا سيدي تي دو فونكسيونمون او طون دو مانتيان اون كورون سيركوي دو لازي. يعني قال لي ديك الهضره اللي كنا كنقولوا قبيله. يعني شنو لو طون دو فونكسيونمون ديال هاد لو طون دو بروتيكسيون، يعني الوقت اللازم باش لا بروتيكسيون ديكلونشي ليا كبار من الوقت ديال لو كورون دو كور سيركوي ديال هاد ديال لازي ديالي. يعني في هاد الحاله شنو خاصني ندير؟ يعني خاصك تبدل عاوتاني الديسجونكتور اللي تكون عنده طون دو فونكسيونمون ديالو صغر من 20 ملي سكوند. سينو انت خاص يكون عندك هاد لو استغفر الله العظيم هاد لونديلور هذا، حيت هاد 20 هادي درنا غير بارازار. تكون هاد لونديلور هذا تعرف لو طون دو كور سيركوي ديالو اللي نفس صاريت. حنا اون سيبوز بلي هاد لونديلور هذا عنده 30 ماشي عنده 20، عنده 30. وغندير كالكولي اوكي، وغادي ندير اوكي. غادي نرجع للطابلو ديالي، غادي نعاود نكالكولي هادي اوكي. نعاود نكالكولي هذا. الا رجعت لهنا بويسكو انا كبرت هذاك لو طون، الا درت هنا كالكولي اوكي، دونك تكالكل لي السيركوي ولا عندي صحيح. دونك علاش ولا عندي صحيح؟ اول حاجه لو ديسجونكتور درتو اور كاتالوج. الاخوان هادو راه دي زاستيوس لي ديال الخدمه، يعني زعما كاين لما كنتيش كدير لي بروجي ما طيحش في هاد لي زاستيوس هادو. عندك الشوا سميت انا ديسجونكتور اور كاتالوج. دابا للاسف ما عنديش الكونيكسيون باش ندخلو نديرو هاد التجربه ديريكتومون دابا. وتخيرت المانيتيك اللي عجبني انا ولو طون دو فونكسيونمون ديال لو طون ديال ديكلونشمون دو كور سيركوي. دونك هذا كل ما يتعلق الاخوان بهاد لابارتي هادي. راه بارفوا طيحوا في دي بروبليم بحال هادشي، سيرتو اللي خدامين بهاد لا فيرسيون 5.1 حيت هي اصلا مريضه وفيها بزاف ديال لي زيرو. دونك الاخوان هذا كل ما يتعلق بهاد لو طابلو اوندولي. راه ممكن تلقى دوطخ زاليمونطاسيون، حنا لو برينسيپ حنا عرفناه، هذا هو لو برينسيپ. دونك غادي تسمحوا لي. دونك كيف ما قلت الاخوان لو برينسيپ دابا دو كالكول حنا عرفناه. درنا لي كالكول ديال 3 ديال لي طابلو من لو تي جي بي تي. دونك عندي كلشي تو لي كالكول سون كونفورم. دونك في الفيديو الماجي ان شاء الله في الحصه اللي ماجيه غادي نشوفوا كيفاش هادشي اللي درناه نديرو لانديس دو ريفيزيون ونابريميو لا نوت دو كالكول ديالنا، ونشوفوا كيفاش ندخلوا لي زانفورماسيون، مثلا شكون الكرياتور، مثلا لي زانديس، البيرو ديتود، سميت الشركه، اللوغو. هادشي اللي نشوفوا في الفيديو اللي ماجي ان شاء الله رب العالمين. الى ذلكم الحين نستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. السلام عليكم ورحمه الله.